أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. सारे को आवाज में قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر एक साथ ومن شر النفاثات في العقد. في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. एक साथ قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي